جدع ولد روبسون خو فهد الاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم من خيرات بوزنيقه. الاخوان جينا لكم بهذا الجدع هذا زرق، اللهم بارك، مازال ما مخدومش. يلا كيرستنايا خو فهد الاصيل من با الاخوان ولد روبسون. المهم ها هو قدامكم لوريقات pedigree، شي حاجة مغيزه، اللي بغاة يتواصل بالسيد. وبالنسبة للثمن ديالو الاخوان قاطعوا ب3 ديال المليون ونص اللي بغاة. المهم الثمن راه قابل للتفاوض الاخوان. جدع اللهم بارك، هو قدامكم زرق مازال ما مخدومش. تواصلوا بالرقم اللي كيبان قدامكم على الشاشه، والله يسخر للجميع والله يدير تاويل الخير. وبالنسبة اللي بغى يبيع شي حاجة الاخوان مرحبا، اي حاجة كنبارطاجيو معكم في القناة ديالكم عبد الفتاح بوبكري، اللي الاسم اللي درت ليها جياد فلوق، باش ما يكونش طويل نزولا عند طلب بعض الاخوان. واش عطيتكم الرقم ولا مازال ديالي انا؟ اللي بغى يبيع شي حاجة المهم نعاودوه: 036 38 34 10. دوزو بخير، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله، تحياتي لكم جميعا.